عراقية تغتصب وصدام حسين السريع قائد لدولة العراق. وين شرف صدام حسين إذا يقبل هذه؟ عراقي ضابط مقدم، هذا وزير الدفاع، ما ادري يعرف بيها او لا. من رحنا حررنا الكويت اغتصب عربية مو عراقية ومو كويتية، شكلت عليه محكمة وانحكم بالإعدام. قلت لهم والله إلا يتعلق بنفس المكان اللي سووا به، وظل 3 أيام معلق بالمكان أو يومين حتى يكون شارع. زمن صدام حسين يغتصب الكرديات ويسكت صدام حسين ومربي شوارب ويحكي بالمعاني العالية.